من سلسلة حوار مع القادة، والتي تهدف إلى تعزيز التميز في المهارات القيادية وإدارة المشاريع. يسعدني الترحيب بالمهندس المهندس محمد الرئيس. حياك الله أبو نواف، وجزاك الله بالخير. الله يعطيك العافية. تفضل مهندس. الله يعطيك العافية، الله يحفظك ويعافيك. طبعا أول شيء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نرحب بجميع الأخوة والأخوات المتابعين لنا الليلة في حوار القادة. طبعا هي أحد يعني سلسلة من الحوارات اللي نحاول نستقطب فيها خيرة القادة من يعني قادات الوطن، الله يعطيهم العافية، يلهمون جيل الشباب، يلهموننا جميعا في مجتمع إدارة المشاريع، ويعطونا بعض يعني الوصايا وبعض النصائح، الله يعطيهم العافية، في عملية التميز القيادي، لأنه القيادة هي من أهم المحاور وأهم الصفات المطلوبة في مدراء المشاريع. فبالنيابة عن الأخوة الزملاء في معهد إدارة المشاريع فرع المملكة العربية السعودية، بالنيابة عن رئيس المعهد أخونا أبو محمد المهندس بدر برشيد، نتقدم الحقيقة بالشكر الجزيل للأستاذ محمد البكري، ضيفنا اليوم، أحد قادات البلد، النائب التنفيذي لرئاسة الاتحاد الدولي للطيران أو للنقل الجوي الأياتا. نسأل الله عز وجل أنه يفتح بإذن الله تعالى الظروف نقدر نسافر. أغلب الناس عندهم برضو يعني تعلق كبير في السفر، فلعل إن شاء الله أخونا محمد البكري إن شاء الله بإذن الله تعالى يكون يعني باذن الله تعالى بدايه ان شاء الله الانفراج، ان الناس تشوف احد قادات الوطن في مجال الطيران، وان شاء الله كلها اسابيع بسيطه وتنفتح الامور وتنكشف الغمه باذن الله تعالى. طبعا اخونا محمد هو نائب تنفيذي ومسؤول ايضا عن خدمات العملاء والتحول الرقمي داخل الاياتا. راح نستفيد باذن الله تعالى ان شاء الله باذن الله تعالى من تجربته ومن يعني خبرته المميزه في القياده طوال الفتره الماضيه. فحياك الله اخوي محمد بين اخوانك، الله يعطيك العافيه، ونشكر لك الله يعطيك العافيه تواجدك معنا ووقتك اليوم. ونعطي عاد الميكروفون اخونا فيصل الله يعطيه العافيه، ابو نواف يعني ياخذكم ان شاء الله بالحوار الشيق مع الاستاذ محمد. تفضل اخوي ابو نواف. الله يعطيك العافيه مهندس محمد. لي شرف اكون محاور معك استاذ محمد الليله ان شاء الله. شرف لي وارحب فيك معنا. طيب خلينا احنا نبدا. اول شيء طبعا المهندس محمد كفى ووفى بالتعريف فيك، لكن في كبدايه للحوار هل ممكن بس لو تعطينا كذا باختصار من هو الاستاذ محمد علي البكري في كلمات؟ طيب، مساكم الله بالخير، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مساكم الله بالخير جميعا. شكرا جزيلا أخواني أخواتي على إتاحة الفرصة لي ليكون معكم في هذا اللقاء المبارك إن شاء الله بحول الله تعالى. أخوكم محمد علي البكري من مواليد المدينة المنورة. حصلت على البكالوريوس والماجستير من أمريكا، والتحقت بالخطوط السعودية في عام 1990، وتدرجت والحمد لله بتوفيق الله عز وجل في عدة مسؤوليات وعدة مناصب، وتركت الخطوط السعودية في نهاية عام 2016 بعد خدمة 28 سنة في خدمة الصرح الوطني الخطوط الجوية العربية السعودية، والتحقت بالاتحاد الدولي للنقل الجوي، مسؤول عن إقليم قارة أفريقيا كاملة وإقليم الشرق الأوسط، كنائب لرئيس آياتا لهذه الإقليمين. والآن في طريقي أني أترك هذه المسؤولية وأتجه إلى مسؤولية جديدة في المركز الرئيسي للاتحاد الدولي للنقل الجوي في سويسرا، لإدارة عمليات عمليات جديدة تعني بجميع أعمال آياتا فيما يخص الأعمال التجارية والكاستمر سيرفيسز والتحول الرقمي وجميع الأنظمة المالية التي يقدمها الاتحاد الدولي للنقل الجوي لشركة الطيران العالمية. يعني هاي باختصار، وأحب أني يعني أركز على نقطة إذا تسمحوا لي. الآراء والأجوبة اللي إن شاء الله ربنا يوفقني وأشارككم فيها ما هي إلا آراء شخصية،
وآراء يعني بناء على الخبرة البسيطة اللي عندي في إدارة المشاريع وفي قطاع الطيران خاصة، وقد لا تكون ككتاب مقدس أو إنها تكون مرجعية. بالعكس، أنا أتعلم منكم جميعا، والإنسان يتعلم يوميا، فلا تؤخذ على أنها هي الطريقة الوحيدة لإدارة المشاريع أو أي شيء آخر يكون له علاقة بالموضوع. فشكرا جزيلا أخيرا لمعهد إدارة المشاريع في المملكة العربية السعودية لاستضافتي وتحت الفرصة لي الحديث معكم في هذا المساء. الله يسلمك، بالعكس الشكر واصل لك على حضورك وتلبية طلبنا اليوم أستاذ محمد. بما أنه طبعا أنت شغال بالتحول الرقمي، أو من ضمن المشاريع اللي شغال فيها، اللي هي مشاريع التحول الوطني، ماذا تمثل لك التكنولوجيا في العمل؟ وهل تعتقد أنها وصلت للمستوى المطلوب أو أنها تحتاج للمزيد من النضج، وخاصة في مجال الطيران والمجال الجوي؟ التحول الرقمي يعني لم يعد نظريات، إنما هو واقع نعيشه يوميا. وهناك تسارع جدا في هذا المجال، في جميع المجالات، سواء في صناعة الطيران أو في الصناعة أو في الاقتصاد أو في كل مجالات مجالات اقتصادية. بغض النظر عن ما هو المجال، التحول الرقمي ما هو إلا الآن متطلب للبقاء على قيد الحياة والنجاح في إدارة الأعمال وإدارة المنشآت. التقنية بحد ذاتها ما هي إلا وسيلة، فلا ينظر لها أنها هي المبتغى ولا هي الهدف، وإنما هي وسيلة للوصول إلى هدف أسمى وهدف أعلى من قبل المنشآت أو الحكومات أو المجتمعات. طبعا السنوات الأخيرة إذا ما نظرنا إلى التحول الرقمي الذي يحصل في كثير من المجالات، هناك قفزات. يعني السايكل بدأت تقصر، كانت هناك يمكن السايكل 15 سنة أو 10 سنوات، الآن السايكل ممكن قياستها سنويا أو حتى بعض الأحيان بالأشهر بالتطور التقني والتحول الرقمي، بما فيها في صناعة الطيران، وخاصة بناء على تأثيرات جائحة كورونا والتي دمرت قطاع الطيران عالميا في الواقع. فالنهوض بالقطاع ثانيا والرجوع إلى ما كان عليه القطاع فيما قبل عام 2020 يتطلب كثير من التحول الرقمي واستخدام التقنية الحديثة واستخدام الذكاء الصناعي واستخدام كثير من هالأمور اللي كانت ممكن أنها تكون بعيدة. على سبيل المثال الهوية الشخصية الرقمية، كثير من الدول كانت تمانع الاتجاه في التخلص من جوازات السفر الورقية والاعتماد على الهوية الرقمية. الآن نرى أن هناك في شهية أكبر من صناع القرار والحكومات في العالم أنهم بدأوا يتقبلوا كهذا كواقع. نعم. طيب أنت ما شاء الله يعني تقلدت أكثر من منصب قيادي، سواء كان على الصعيد المحلي أو على الصعيد أو على الصعيد الدولي. ما برأيك ما هي السمات الشخصية التي تصنع القائد الناجح؟ والله أولا طبعا من منطلق عقيدتنا التوفيق، توفيق الله عز وجل. أنا في وجهة نظري القائد الناجح هناك الكثير من الصفات، طبعا ممكن أننا نستفيض فيها، ولكن الصفة بالنسبة من وجهة نظري أنا، القائد الناجح هو من يصنع النجاح للآخرين وليس من يصنع النجاح لنفسه. هذه وجهة نظري أنا. الإنسان الذي يستمر في الحياة أو يطرد وراء النجاح لشخصه ولاسمه ولمكانته، هذا قائد غير ناجح. إنما القائد الناجح من يصنع النجاح لمن حوله، لمجتمعه، لفريق عمله، لأسرته. هذا القائد الناجح وهذا القائد، ويجب أن يتحلى بهذه الصفة، وإلا قد يكون من أذكى من خلق الله عز وجل، ولكن سيبقى نجاحه جدا بسيط وجدا صغير على مستوى الشخصي هو، وليس على مستوى الإمباكت اللي عمله أو التأثير اللي عمله
في من حوله أو محيطه. كلام جميل، كلام جميل جدا. طيب، ما هو أكبر تحدي واجهتموه في قطاع النقل الجوي والطيران التجاري خلال جائحة كورونا الكوفيد 19، وكيف تغلبتم عليها، وماذا كانت التعلم من هذه التجربة؟ طبعا قطاع السياحة والسفر هو أكثر القطاعات التي تأثرت من جائحة الكوفيد 19 أو الكورونا. القطاع طبعا توقف شبه كامل. فإذا ما نظرنا مثلا هنا في منطقة الشرق الأوسط، كان هناك توقف شبه كامل 100%، فيما عدا لبعض رحلات إجلاء المواطنين وعودتهم إلى بلدانهم، أو رحلات الشحن الجوي. غير ذلك توقف القطاع توقف كامل، وهذا لم يكن هنا في منطقة الشرق الأوسط فقط، ولكن حول العالم. فأكبر طبعا هذه الجائحة وما مر على القطاع في جراء الجائحة يعني تعتبر كارثة لم يمر فيها القطاع منذ إنشائه، منذ أكثر من 100 عام. فعندما تتوقف مكنة صناعة الطيران ككل وكل الصناعات الأخرى المساندة حوله، من مطارات وشركات مساندة وشركات شحن وشركات خدمات أرضية وموفرين خدمة في جميع المجالات لشركات الطيران كالتعمل، فالتأثير كان تأثير جدا جدا شديد لم نواجه مثله في تاريخ صناعة الطيران. طبعا ما زال التأثير قائم، ما زلنا نعاني من هذه المشكلة عالميا، مع بعض الفروقات وبعض الانفراجات هنا وهناك، ولكن وخاصة إذا ما نظرنا ماذا حصل في الأسابيع القليلة الماضية في الفيروس المتحور الجديد وقرارات الدول الأحادية. وهنا تكمن مشكلة أكبر سيدي الفاضل، أنه نظام الطيران عالميا أو صناعة الطيران عالميا مبنية على أسس علمية وعلى أنظمة دولية متفق عليها من جميع دول العالم، وعلى اتفاقيات كالشيكاغو كونفنشنز والإير سيرفيس أجريمنتس، اتفاقات ثنائية بين الدول. وهذا ما يعني أعطى القطاع القدرة على التطور. في عام 1945 كان ينقل سنويا جويا 11 مليون راكب سنويا. في عام 2019 قطاع صناعة الطيران نقلت 11 مليون راكب كل 18 ساعة. فتشوف التطور الذي حصل بناء على الاتفاقات الدولية، وبناء على فتح الأجواء، وبناء على يعني تبني منهجية موحدة لهذه الصناعة. رأيناه في تأثيرات جائحة كورونا أنه بدأت الدول والحكومات تأخذ قرارات أحادية غير متسقة وغير منسقة فيما بينهم. فالدول علقت الرحلات، دول أغلقت حدودها، دول يعني فهذا التخبط في اتخاذ القرارات كانت أحد أكبر مشاكلنا، والتي أدت إلى شبه توقف كامل للقطاع وخسارة مليارات، مئات المليارات من الدولارات للقطاع. القطاع خسر في عام 2020 ما يقارب 120 مليار دولار خسارات في شركات الطيران. تكبد ما يزيد عن 650 مليار دولار ديون شركات الطيران لوحدها في العالم. تعرضت أكثر من 35 مليون وظيفة مناطة بالقطاع، قطاع السياحة والطيران، للزوال. فأرقام خرافية يعني لم يمر العالم بها من قبل، ولم تمر الصناعة فيها. وصناعة الطيران وشركات الطيران تحاول عبر الشهور الماضية وفي عام 2020 وما زلنا في هذه السنة كذلك البقاء على قيد الحياة حتى نستمر في أداء المهام والمسؤوليات المناطة بنا، ألا وهي حرية التنقل للإنسان وحرية السفر، وسواء كان لأمور شخصية أو لأعمال أو لتجارة أو لترابط المجتمعات. هذا أهم شيء. الإنسان لم يخلق لكي يكون حبيس في قفص معين، إنما خلق الإنسان للتعلم
وللتعايش بين المجتمعات، وإن شاء الله بحول الله تعالى نرى عودة القطاع، ولكن بعد يعني آثار أليمة جدا. تعلمنا الكثير من هذه، ومما تعلم القطاع وصناعة الطيران منه، ألا وهو أنه يجب أن يستمر العالم في العمل سويا، الحكومات مع الشركات المعنية، مع المطارات، مع متخذي القرارات، المنظمات الدولية، يجب أن تعمل سويا حتى تتمكن من التغلب على آثار هذه الجائحة. القرارات الأحادية أو الاستثنائية لن تفيد أحدا، لأنه في نهاية المطاف الإنسان يبدأ رحلته في دولة وفي نظام معين، وينتهي في دولة أخرى نظام معين. إذا لم تكن هذه الأنظمة متسقة فيما بينها البين، فلن تتم بسلاسة هذه الرحلة. وتعلمنا كذلك طبعا النقطة التي أشرت إليها أخي الفاضل في بداية الحوار، التحول الرقمي مهم جدا لمعالجة الأمور الجديدة والمتطلبات الجديدة من الحكومات ومن المشرعين فيما يعني متطلبات السفر للسنوات القليلة القادمة بحول الله. بإذن الله إن شاء الله. طيب، عند اتخاذ القرارات الصعبة، طبعا بحالات أكيد مريتوا فيها، عند اتخاذ القرارات الصعبة، من وجهة نظرك هل هناك خطوات معينة يجب على أصحاب القرار اتباعها؟ أمور كثيرة يجب على صانع القرار المرور قبل أن يتم اتخاذ القرار، ولكن الأمر الأهم هو عدم التأخر في صنع القرار. كل قرار ممكن يتخذ، وممكن يعاد تدوير القرار إذا ما وجد أن القرار لم يكن صائبا 100%، ولكن التأخر في اتخاذ القرار قد يكون يعني فشل بقدر القرار الخاطئ. فيجب أن لا يكون هناك تأخير في اتخاذ القرار، خاصة إذا كانت هناك تبعات كثيرة للمسألة أو الإشكالية الموجودة. ثانيا، يجب قبل اتخاذ القرار استشارة من هم سوف يتأثرون بهذا القرار أو المؤثرون في اتخاذ القرار. فيجب أن يكون في هناك تواصل، يكون هناك مراجعة للتفاصيل، تفاصيل القرار وما سوف يتم من اتخاذ القرار مع الجهات المعنية، مع المجموعات المعنية، مع من سوف يتأثرون من هذا القرار. فسرعة اتخاذ القرار، الاستشارة مع من سوف يتأثرون أو من سيؤثرون في اتخاذ القرار، ومراجعة تأثير القرار عند اتخاذه. الكثير من القرارات تتخذ ويتم إصدارها في أي منشأة تجارية أو أي منظمة أو خلافه، ولكن ننسى خطوة أنه يجب أن نراقب ما هي تبعات الامبلمنتيشن تبع القرار هذا، او الريسك اسسمنت يعني او بعد ما يتخذ الريسك اسسمنت. هاي امر يعني ضروري جدا، يجب انه يكون في تقييم للمخاطر قبل اتخاذ القرار، ولكن بعد اتخاذ القرار وتطبيقه ما كانت التبعات، هل ادى هذا القرار الى الهدف المنشود ام لا. كثير من القرارات تتخذ ويتم تبنيها، ولكن لا تكون هناك دراسات دقيقة لرؤية هل تم فعلا الوصول إلى الهدف المعني بناء على هذا القرار أم لم يتم. فيجب كذلك عمل الدراسات وجمع المعلومات وتحليلها لفعلا تقرير إنه هل اتخذنا القرار الصحيح أم لم نتخذ القرار الصحيح. طيب، أستاذ محمد البكري، كيف تحافظ على الكفاءات المميزة داخل المنشأة كقائد؟ طبعا هذه أحد أكبر التحديات لجميع المنشآت في العالم، سواء في منطقتنا أو في المملكة العربية السعودية أو في أي دولة ثانية أخرى. ولكن من وجهة نظري من أهم الطرق أو الأدوات التي يمكن يعتمد عليها المنشآت، ألا وهي التدريب والتعليم المستمر للقدرات والكفاءات.
يجب أن يستمر الاستثمار في القدرات والكفاءات من غير توقف. يجب أن تكون استراتيجية واضحة لكل منشأة ولكل شركة ولكل قطاع، أن الاستثمار في الكفاءات البشرية هو أهم عنصر للنجاح، إلى درجة أنه يصل الإنسان من الكفاءة ومن القدرة أنه ممكن أنه يترك هذه المنشأة ويذهب إلى أي منشأة أخرى. ولكن إذا ما تم مع الاستثمار هذا أمر آخر، ألا وهو تهيئ بيئة سليمة صحية لهذا الموظف أو الإنسان أو الكفاءة، إلى درجة أنه لم يمكن أنه يفرط فيها. فأعلم، استثمر في التعليم والتدريب للكفاءات، وأخلق بيئة صحية إلى درجة أنه لن يمكن لهذا الإنسان أن يترك هالبيئة الصحية حتى لو أغري بدخل مالي أعلى أو بوظيفة أعلى، فإنه لن يفرط بمنشأته، حيث أنها استثمرت فيه وهيأت له بيئة صحية حتى يستمر في بناء مستقبله المهني. ممتاز. طيب برأيك ما هو التحدي الأكبر الذي تواجهه عندما يتعلق الأمر بإدارة الأفراد؟ بإدارة الأفراد طبعا، يعني هي السؤالين تقريبا مترابطين، هي الاثنين بإدارة الأفراد، ولكن ما هي التحديات التي تواجهها عند عندما يتعلق الأمر بإدارة الأفراد بشكل عام؟ والله يا أستاذ إبراهيم، يعني الإنسان المسؤول الذي يكون لديه فريق عمل ويكون مسؤول عن إدارة أدائهم، يجب أن ينظر إلى هؤلاء الأفراد كأشخاص، كمخلوقات، كبني آدمين، وليس كموظفين بجاب ديسكريبشن. فيجب أن لا الوصف الوظيفي لهم فقط وينسى بأنهم human beings زي ما يقولوا. فأنا يجب أني أدير الإنسان قبل أن أدير الموظف أو مسؤوليات الموظف. الكثير ما نرى أنه بعض المدراء يحاولوا أن يديروا هؤلاء الأشخاص وكأنهم أدوات، أو يديروهم وكأنهم يعني تمثيل للوصف الوظيفي الذي هم مسؤولين عنه. وهذا هنا يعني ضعف في العلاقات الإنسانية. أنا أعتبر العلاقات الإنسانية أهم عنصر في نجاح أي قائد في إدارة أي مجموعة. يجب التعرف على الإنسان، يجب التعرف على الشخص، على إمكانياته، يجب التعرف على هذا الشخص، إيش الأشياء التي تسعد هذا الشخص، إيش الأشياء التي ممكن أن تكدر خاطره، متى ما كان الإنسان سعيد يبدع، متى ما كان الإنسان غير سعيد في بيئة العمل أو بالمسؤوليات المناطة به أو بطريقة إدارته لن يبدع، وإنما يعني سوف يقوم بجس tick in the box. أنه أتيت للعمل الساعة 8 وفضلت على في العمل إلى الساعة 5 وكذلك. هذا ليس بنجاح بإدارة الأشخاص. فأنا معرفة الأشخاص، معرفتهم كمخلوقات، معرفتهم كأشخاص، إسعادهم في العمل، تهيئ بيئة صحية بالنسبة لهم، ثم ندير المسؤوليات ونساعدهم على النجاح. ولا ننظر إلى نتصيد الأخطاء، وين الأخطاء. يجب أن ننظر إلى أين يمكن أن نساعدهم حتى ينجحوا، كيف يمكن أن نساعدهم أن ينجحوا. ويجب أن نعظم ونكبر من حتى أي نجاح يقوموا به، حتى لو كان يعني على مستوى صغير. يجب أن نعطيهم الثقة في النفس، ونعطيهم الريكوجنيشن، ونعطيهم الابريشيشن حتى يستمروا في الإيجابية هذه. ما إذا ما نظرنا لهم وكأننا كأنهم أدوات نتصيد أخطائهم، أين أخطأوا، أين لم يعمل هذا، لم يعمل هذا. يعني هذه ريسبي زي ما يقولوا for failure. نعم. طيب في عودة إلى مجال الطيران، أنت ما شاء الله يعني خبرة طويلة في مجال الطيران وفي صناعة الطيران. كيف كانت تجربتك الشخصية في العمل في قطاع الطيران؟ من أجمل الصناعات في الدنيا يعني صناعة الطيران لا تعني فقط، هي ليست وسيلة للنقل فقط. صناعة الطيران
هي صناعة تضم العديد من الصناعات، فتتعامل مع الأمور المالية، تتعامل مع البنوك، تتعامل مع سياسات الدول، تتعامل مع منهجيات الدول، تتعامل مع صانعي الطائرات، تتعامل مع صانعي محركات الطائرات، تتعامل في التسويق، تتعامل في خبرات البيع، تتعامل في بناء الكاستمر بيس. فصناعة الطيران تحوي الكثير من الصناعات، وهي صناعة يعني زي ما يقولوا very dynamic، متغيرة وعالمية. فإذا ما نظرت إلى موظفين أو منسوبي أي شركة طيران، هم ليسوا محدودين بالعمل داخل شركة طيران أو منشأة معينة، إنما لهم اتصالات بجميع الدول التي تعمل فيها شركات الطيران هذه، وبالتالي فأنت يعني تفتح لك نوافذ كثيرة للتعرف على هذه المجتمعات، للتعرف والعمل مع أناس آخرين من مجتمعات آخرين، من مدارس فكرية أخرى، من مدارس إدارية أخرى، وتستقي منهم الكثير من المعلومات وتستقي منهم الكثير من الخبرات. فهي صناعة زي ما يقولوا صناعة عالمية، يعني ليس فقط لنقل مسافر من مكان إلى مكان آخر، وإنما هي صناعة فعلا وجدت لتقريب لحمة المجتمعات وربط المجتمعات، وتمكين الإنسان بأن يكون حر طليق حتى يزاول مهنته أو يزاول هواياته وخلافه. صناعة جميلة جدا جدا جدا. تمام. طيب برأيك ما هي الصعوبات التي تواجه توطين قطاع الطيران والنقل الجوي في المملكة؟ والله يا أخي الفاضل، ليس فقط صناعة الطيران وليس فقط في المملكة، ولكن بالتحديد على أساس لا حد يزعل منا، بس في أي دولة ثانية، لكي أوطن أي من هذه الكفاءات أو من هذه الصناعات، يا رجل يجب أن نسمح ونساعد الجيل الشاب، فتياتنا وفتياننا، بأنهم خلهم يعني يتخذوا القرارات الخطأ. أعطيهم فرصة ليخطئوا ويتعلموا من أخطائهم. الإنسان يتعلم من الأخطاء أكثر مما يتعلم من النجاحات. فإذا دائما ما أرادت المنشأة أن يكون لديها خبير، الإنسان لا يولد خبير، إنما تأتي الخبرة من العمل والاستمرار وعمل الأخطاء والتعلم من الأخطاء وتفاديها مستقبلا. فيجب أننا نعطي ونساعد الإنسان والجيل الصاعد على ونعطيه الثقة بالنفس بأنه يتخذ القرار، ونعطيه الديليجيشن، خليهم يستمروا، خليهم يخطئوا مرة مرتين، ما حتخرب الدنيا يا رجل، ولكن سوف يتعلموا. إذا ما نعطيهم الفرصة، من أين نخلق الخبرات الداخل المحلية؟ لا يولدوا هكذا. يجب أن نعطيهم الفرصة ليتكلموا ويكونوا قادة في المستقبل. فهذه يجب أن يعني يجب أن ينظر لها، ويجب أن ينظر لها. يعني اللهم لك الحمد لك الشكر. أنا أشكر جدا أن التوفيق من الله، ومدرائي في السنين العقود الماضية اللي أعطوني فرصة لكي أتعلم، أعطوني فرصة لأثبت نفسي، أثبت نجاحاتي، أعطوني فرصة أتعلم من أخطائي، ولم يحاسبوني فقط على أخطائي، وإنما عظموا نجاحاتي وأعطوني الكونفيدنس إني أستمر. فضروري جدا في قطاع صناعة الطيران، أنت سألت سؤال عن قطاع صناعة الطيران، أن نعطي شباب، نعطي جيل الحالي الفرصة للتعلم والقيادة والتطور. نعم. طيب هل هناك أي مبادرات أو خطط لتعزيز إقبال الشباب على هذا المجال بالصعيد المحلي، على الصعيد المحلي؟ والله الكثير من الخطط، ما شاء الله تبارك الله. يعني صناعة الطيران، خليني بس أشارك معك نقطة. المملكة العربية السعودية هي من أسس صناعة الطيران في الشرق الأوسط، وهذا الكلام يعود إلى أكثر من 70 عاما. فالمملكة العربية السعودية دورها دور أساسي في صناعة الطيران في إقليم الشرق الأوسط،
وتعدى كذلك إقليم الشرق الأوسط في كثير من المجالات المناطة أو الريليتد لصناعة الطيران. فصناعة الطيران في المملكة العربية السعودية تحظى بدعم من أولياء الأمور، دعم شديد قوي جدا. وجود شركات قوية، وجود أساطيل قوية، استثمارات في البنية التحتية ولله الحمد، التي تساعد هذه الشركات على النمو والازدهار واستقطاب الكثير من الحركة الجوية من خلال مساحة المملكة العربية السعودية، ومن خلال موقع المملكة العربية السعودية الذي يربط الغرب بالشرق والشرق بالغرب. فالقطاع يعني قبل جائحة الكورونا كانت توقعاتنا وما زالت عند التعافي إن شاء الله أنه يكون من أسرع نسب النمو عالميا في منطقة الشرق الأوسط وفي المملكة العربية السعودية، بما يعادل حوالي 5% سنويا year on year. هذه تعتبر أعلى نسبة نمو بعد دولة الصين. فبحول الله تعالى كل هالاستثمارات وكل هالخطط الموضوعة والاستثمار في تعليم وتمكين الجيل الصاعد سوف تأتي إن شاء الله بالنتائج الطيبة بحول الله تعالى. ان شاء الله باذن الله باذن الله. طيب انت ما شاء الله عليك، انا يعني كان في عندي سؤال عن الديليجيشن. هل ترى او هل تفضل تفويض المهام لتمكين قاده المستقبل؟ هل يمكنك التعليق على على أكيد. السؤال هذا؟ أكيد سؤال مهم جدا طبعا. نعم. المدير الفاشل، ولا حد يزعل مننا، بس المدير الفاشل هو من يستحوذ على كل شيء عنده، نعم. والكلمة الوحيدة عنده، والقرار الوحيد عنده، واتخاذ أي شيء في المنشأة أو في الإدارة عنده. هذا يعني نرجع لإنسان يحب صناعة النجاح لنفسه وليس للآخرين. الإنسان القائد الناجح يجب أنه يعطي الديليجيشن، يعطي التفويض للآخرين. لن يستطيع أن يقوم بكل المهام، وبالعكس سوف يمثل الباطل نيك، سوف يمثل يعني نقطة بلاك، رود بلوك في سرعة إنجاز الأعمال، إذا كل شيء لازم يرجع إلى شخص واحد في الإدارة. فيجب إعطاء التفويض، ويجب تمكين الموظفين، ويجب تمكين الكفاءات من ممارسة الأعمال حتى يتطوروا ذهنيا ويتطوروا علميا، ويتعلموا من نجاحاتهم، ويتعلموا من إخفاقاتهم، وهكذا تخلق نواة كاملة من عدة أفراد، سواء 10 موظفين في الإدارة أو 100 أو 1000 أو 10,000، كلهم ينجحوا مع بعض rather than having one person اللي هو شخص واحد يتحكم في كل شيء ولا يعطي الفرصة لأي إنسان أن يطور نفسه، ولا يعطي الفرصة لأي إنسان. ثانيا التيم سبيريت والتيم وورك، كيف يجي يعني فريق العمل كيف ينجح؟ بدل ما يكون في عندك عقل، ممكن يكون في عندك 10 عقول تعمل سويا. لما تكون عندك 10 عقول تعمل سويا، القدرة الإنتاجية وفرص النجاح تكون 10 أضعاف من أنه شخص يكون هو المناط بالمسؤولية وهو المناط باتخاذ القرارات. طيب بما أنه طبعا خلينا نتكلم بإدارة المشاريع، ما هو دور إدارة المشاريع في صناعة القادة؟ مدرسة. إدارة المشاريع تعتبر كلية، تعتبر جامعة، مدرسة لصقل مهارات الإنسان حتى ينمو وينجح في حياته. فبيئة إدارة المشاريع ما هي، أنا أعتبرها ما هي إلا كلية أو جامعة أو مدرسة من خلالها يمكن للإنسان الشغوف أن يحقق آماله ويصقل ويطور من مهاراته وكفاءاته، ويستمر في تطوير أدائه الوظيفي، ويستمر في التدرج الوظيفي إلى أعلى وأعلى بحول الله تعالى. فإدارة المشاريع مدرسة، ويجب أن لا ينظر للمشروع كأنه object. ما هو المشروع؟ ما هو إلا
وسيلة للوصول إلى استراتيجية أو تحقيق هدف استراتيجي لأي منشأة من خلال دعم مالي، الفندنج، من خلال الريسورسز سواء كانوا أناس أو أدوات أو أشياء أخرى. فهذا هو المشروع. المشروع ليس مخلوق، إنما هو عبارة عن مكونات، وهذه المكونات هي من إذا استخدمت بالطريقة الصحيحة سوف تؤدي بحول الله تعالى إلى تحقيق الأهداف وتحقيق الاستراتيجيات. فإدارة المشاريع وبيئة إدارة المشاريع أو فلسفة إدارة المشاريع تعتبر جامعة لعلوم عديدة جدا، من خلالها يمكن للإنسان أن يطور كثير من مهاراته. ممتاز. استكمالا للحديث عن إدارة المشاريع، كيف ترى أهمية التميز في إدارة المشاريع بشكل عام وفي هذا التوقيت بشكل خاص؟ يعني الفترة الأخيرة في دعم وفي تحفيز على الدخول في مجال إدارة المشاريع على مستوى الدولة، فما أهمية التميز في إدارة المشاريع؟ مهمة جدا أخي الفاضل. يعني إذا ما كان هناك طبعا خطط من أي دولة وأهداف يسعى أولياء الأمور لتحقيقها، يجب أن تتم بصورة علمية، بطريقة علمية، بطريقة ممنهجة، وليس بطريقة آد هاك أو كياتيك، إنه فلان آدمي والله عنده خبرة عطها العمل خليه يروح يعمل. ما لن يتم ذلك، إنما يتم بطريقة مدروسة، طريقة علمية. توضع البرامج اللي هي تتكون من عدة مشاريع وتتكون من عدة initiatives، ومن خلال هذه المشاريع يتم الوصول إلى الأهداف بطريقة علمية مدروسة بأقل الخسائر، بتفادي المخاطر، وفي نفس الوقت بناء القدرات. تنفيذ أي مشروع يجب أن يبني قدرات وليس فقط الانتهاء من المشروع حسب ما هو موجود في التشارتر تبع المشروع. أي مشروع يجب أن يكون ضمن أهدافه هو بناء قدرات حتى يتم، لأنه لن يكون مشروع واحد، إنما هي عدة مشاريع تبني على نجاح بعضها البعض. فالتميز في إدارة المشاريع في هذا الوقت الحالي وفي ظل الخطة الطموحة خطط المملكة 2030 أو 2030 مهم جدا، ولا يمكن الاعتماد على أي وسيلة أخرى بعد الله عز وجل توفيقه إلا عن طريق إدارة سليمة علمية لهالمشاريع لنصل إلى أهدافنا المرجوة. نعم. طيب، ما هي الصفات التي تود رؤيتها في مدراء المشاريع؟ ما هي أهم أو أبرز الصفات في مدراء المشاريع؟ من أهم الصفات، نعم. طبعا هناك الكثير من الصفات. أكيد. يجب أن يكون مدير المشروع تواق، بأن يكون جزء من نجاح جماعي، وليس فقط إنه اسمي مكتوب على بزنس كارد إني مدير مشروع. فإذا لم يكن لديه أو لدى الإنسان هذا الشوق بأنه فعلا يكون جزء من مجموعة تقوم بالوصول إلى أهداف مبتغاه، فيعني لا يتعب روحه بصراحة الله، لأنه لن ينجح يعني، والأمر لله عز وجل. من أهم الصفات كذلك أنه الستيك هولدر مانجمنت، كثير إدارة أصحاب المصالح والناس المتأثرين والمؤثرين من هذا المشروع. هذا مهم جدا، يجب أن يكون في السكيل هذا، أنه كيف أقدر أعمل الستيك هولدر مانجمنت، وليس فقط بما أنه أنا أعطيت مسؤولية إدارة هذا المشروع ويجب أن ننتهي في هذا المشروع في 6 شهور أو في 9 شهور، وبغض النظر عن التبعات. يجب أن يكون مدير المشروع الناجح عنده القدرة والمهارة في التواصل مع الإدارات الأخرى والفرق العمل الأخرى والمجموعات الأخرى التي سوف تتأثر بنتائج أو منتجات هذا المشروع. يجب أن يكون good communicator، مهارة التواصل عنده تكون جيدة جدا، ويجب أن يتحلى بالforward thinking، ويكون لديه القدرة على التحليلات الاستباقية،
دائما القائد يجب أن يكون 2 أو 3 أو 4 أشهر ahead of his team، looking على أي أخطاء، على أي أخطار، على أي عوائق، ويزيلها من أمام فريق العمل حتى لا تعيقهم من تحقيق أهدافهم. proactive analysis، يجب أن يكون عنده القدرة، من أهم الصفات في رأيي الشخصي المتواضع، قدرته على تحفيز فرق العمل، تحفيزهم للنجاح، وليس إدارتهم كمرؤوسين أو إدارتهم كأدوات. هل لديه القدرة على تحفيز فرق العمل هذه going الإكسترا مايل، ويحطوا جهد أكثر، ويحطوا ساعات عمل أكثر، ويصرفوا وقت أكثر للنجاح؟ هل لديه القدرة لخلق بيئة ملائمة صحية على أساس أنه يكون هناك يونت واحدة متكاملة، بدلا ما تكون أفراد متفرقين بيحاولوا يوصلوا إلى هدف معين؟ لا يمكن لأفراد متفرقين بوجهات نظر مختلفة أن يصلوا إلى هدف معين. يجب بناء هذه اليونيتي، يجب بناء هذه الرؤية الموحدة، ويجب تحفيزهم المستمر وقيادتهم giving them examples، يعني leading by examples وليس leading from behind. الليدر دائما leading from the front، not leading from behind looking at people's mistakes. فهذه بعض الصفات اللي أنا أرى أنها مهمة جدا لنجاح أي قائد لأي مشروع. نعم. طب ما هي أبرز التحديات التي تواجه مدراء المشاريع بالنجاح؟ أبرز التحديات التي تواجه مدراء في وجهة نظري أنا هو عدم وجود المساندة أو المساعدة أو السبورت من الإدارات التنفيذية. فإذا لم يكن هناك رؤية موحدة للمنشأة ككل، وجميع المدراء التنفيذيين متفقين على أن هذا المشروع يجب أن ينجح، سوف يكون هناك تحدي كبير لمدير المشروع. فإذا كان المشروع في الإدارة المالية ويخص الإدارة المالية آسف، فلا يمكن لهذا المشروع النجاح فقط من خلال مساندة ومساعدة والسبورت من السي اف او لوحده. يجب أن يكون بقية التشيف اكزيكتيفز اوفيسرز كلهم الإدارة التنفيذية متفقين على أن هذا المشروع يجب أن ينجح. وهذه واحدة من أكبر وأهم العوائق والله التي تواجه أي مدير مشروع، أنه يكون الرئيس التنفيذي يبي المشروع يمشي، ولكن للأسف بقية التنفيذيين رؤيتهم مختلفة أو لا يعنيهم هذا النجاح. فهذا من أهم العوائق التي تقف في نجاح أي مدير مشروع. نعم. طيب برأيك كيف ترى مستقبل إدارة المشاريع بالمملكة في عصر رؤية 2030؟ والله يا أخي إحنا حبانا الله عز وجل بجيل متعلم، جيل ما شاء الله تبارك الله عليه التواق، وأنا أقولها يعني من واقع خبرة، وليس من شاط كذا لا، من واقع خبرة. ما شاء الله تبارك الله المملكة العربية السعودية استثمرت استثمارات ضخمة جدا لا يمكن أن تقدر بأرقام في إنشاء أجيال متعلمة مثقفة وأجيال طموحة للنجاح، أجيال ما أن أعطيت الفرصة سوف تخلق المعجزات. أنا في رأيي شبابنا وشاباتنا في المملكة العربية السعودية بإمكانهم وبتوفيق الله يمكن أن يصنعوا المعجزات، بس نعطيهم فرصة. نعم. نصنع لهم الاستراتيجيات كما موجود في 2020، نعطيهم الفرصة، نعطيهم الجايدنس، نعطيهم الريكومنديشنز والسبورت. وما شاء الله تبارك الله عليهم، يعني شبابنا وشاباتنا، ونسمع دائما في الأخبار وفي مواقع التواصل الاجتماعي على نجاحات السعوديين والسعوديات حول العالم في جميع المجالات، صحيح. الطبية والهندسية وصناعة الطيران وصناعة الفيزياء والكيمياء وخلافه.
هذا لم يأتي من فراغ، إنما أتوا من هذا المجتمع الكريم، المجتمع المبارك الذي نرجو من الله عز وجل أن يديم علينا نعمة الأمن والأمان ونعمة أولياء أمورنا للوصول بحول الله تعالى إلى أهداف 2030 بحول الله. باذن الله، باذن الله. طبعا هذا ما يزيدنا الا فخر انه احنا ابناء من هذا الوطن، يعني اكيد. نعم نعم نعم. طيب، كيف ترى مستوى تقبل جهات العمل للتطورات الجديدة في مجال إدارة المشاريع؟ دائما في تطورات في إدارة المشاريع، كيف ترى تقبل جهات العمل لهذه التغييرات أو هذه التطورات؟ طبعا بنسب متفاوتة. خلينا نكون صريحين، ليس جميع جهات العمل في أي مكان في العالم سوف تتقبل المدرسة الفكرية لإدارة المشاريع بنفس المستوى. وهنا يأتي دور القادة لهذه المنشآت والقادة لهذه المنظمات أو الإدارات الحكومية أو خلافه. يجب أن يكونوا على ثقة وعلى علم واسع بأهداف لماذا يجب أن ننتهج نهج إدارة المشاريع. إذا لم يكون لديهم هذا الفهم أو هذا الوعي، فسوف يكونوا عائقين أمام إدارة المهام وإدارة المشاريع بهذه الطرق، ويعني حيكونوا حبيسين للمدرسة التقليدية في أداء الأعمال. وإنه أنا أثق في فلان، أنا أعطيه المسؤولية وخليه هو يقوم فيها. هذه مدرسة تقليدية ما أدري تأتي بالنجاح أم لا تأتي به، الله أعلم. ولكن إدارة المشاريع يجب أن تكون الديسيبلين برينسيبل. الكل والجميع يجب أن ينتهج هذا المنهج، ولا يمكن الوصول لأي أهداف إلا من خلال هذه المدرسة وهذه المنهجية، حتى نتفادى خسارات بمئات الملايين والمليارات. وهناك الكثير من الأمثلة في العالم ككل، وليس بس في المملكة العربية السعودية، من فشل كثير من الخطط وفشل كثير من الأهداف وفشل كثير من الاستراتيجيات، لأنهم لم ينتهجوا منهج علمي في إدارة الوصول لهذه الأهداف. طيب أستاذ محمد، أنت تكلمت على الكوميونيكيشن سكيلز كواحدة من أبرز الصفات أو الميزات التي تميز مدراء المشاريع الناجحين. ما هي أفضل وسيلة للتواصل فيما يخص إدارة المشاريع، سواء كانت مع فريقك لإسناد المهام إليهم أو مع بقية الستيك هولدرز بالمشروع؟ يعني can't be one or the other. يعني لا يمكن أن تكون شفهية ولا يمكن أن تكون كتابية. يعتمد على ما هو الهدف من التواصل مع أعضاء الفريق أو مع الستيك هولدرز. في بعض الأحيان يتطلب أنه يكتب أو يوثق الأمر أو الأمور التي يجب أنه نوصلها لتخذ القرار، الستيك هولدرز وخلافه، أو أعضاء المشروع. وهناك الكثير من الأحيان إلا محادثة شفهية تفي عن كتابة 4 أو 5 خطابات ممكن يعاد كتابتها 90 مرة على بال ما ينتهوا إلى الخطاب بصيغته النهائية. بينما أنه لو جلسوا على طاولة نصف ساعة أو ساعة زمان ممكن حل أي معضلة، ممكن التوصل إلى اتفاق ذهني، ممكن الوصول من خلال عصف ذهني إلى حل لمعضلة معينة أو خطر معين يواجه المشروع، بدلا من كتابة تقارير وصرف ساعات وأيام وليالي في كتابة تقارير ممكن أنها لا تفيد بشيء. نعم، صحيح. طيب، برأيك ما هي الطريقة الأمثل لاختيار مدراء المشاريع؟ إذا أراد الأستاذ محمد البكري أن يختار مدير مشاريع، فما هي الطريقة الأمثل التي ستتبعها؟ طبعا أي مدير مشروع يجب أن يكون لديه أو لديها الأسس الأساسية لإدارة المشروع. إذا لم يكن لدى الإنسان المهارات الأساسية الفندمنتال knowledge of how to manage a project،
يعني صعبة أنك تجيب أي إنسان وتقلده هذه المهمة. يجب أن يكون على علم وعلى معرفة بكيفية وأدوات ونظريات وطرق وأساليب إدارة المشاريع. هذا أولا. ثانيا يجب أن يكون، أنا في وجهة نظري يجب أن يكون هذا الشخص له قبول في المنشأة. ممكن أن يكون من أزكى عبيد الله عز وجل، ممكن يكون لديه أعلى شهادات من أعلى المعاهد والجامعات، ولكن إن لم يعني يكرم الله بالقبول من مجتمعه أو في إدارته أو في شركته، فرص نجاحه حتكون جدا جدا ضئيلة. فيجب أن يكون الشخص لديه قبول من البيئة التي يعمل بها. كذلك لا ننسى أنه خاصة في مجتمعات مثل مجتمعنا، يا أخوي أرجع وأقول يجب إعطاء الفرصة للشباب والشابات لإثبات ذاتهم، خاصة والمتعلمين منهم ومن لديه الأسس العلمية والفندمنتال تبع إدارة المشاريع. أعطوهم الفرصة، نراقبهم عن كتب، نعطيهم الديليجيشنز، لكن يجب أنهم كمان يعرفوا أنهم we hold them accountable. يجب أنه يكون مسؤول عن إدارة هذا المشروع وإدارة الأمور المالية وإدارة الريسورسز وخلافه. ما إن وجد الإنسان نفسه في هذه البيئة السليمة الصحية وبتوفيق الله عز وجل ما له طريق غير النجاح ترى. طيب في سؤال أخير، طبعا بعد هذا السؤال ننتقل إن شاء الله إلى أسئلة المشاهدين. هل تفضل أن تكون قريبا من موظفيك أو تحافظ على مسافة محددة في العلاقة بينك وبينهم؟ طبعا هو السؤال هذا مسؤول عن الأوبن أوفيسز، فهل أنت تفضل الأوبن أوفيس انفايرمنت ولا الكلوزد أوفيس؟ يعني سؤال جيد جدا. طبعا الأوبن أوفيس. أي قائد ناجح، أي مسؤول عن نجاح فرق عمل يجب أن يعيش منهم وفيهم. صح، لديه مسؤولياته، لديه مهامه، ولكن يجب أن يعيش مع فريق العمل، يجب أن يكون جزءا منهم وليس هو في مستوى، هو في مكان منعزل عنهم. كيف يخلق تلك البيئة الصحية إذا لم يكن جزءا منها؟ يجب أن يكون معهم ويجب أن يعاملهم بسواسية. يجب أن يعمل على تحفيز فرق العمل. لا نستطيع أن نحفز فرق عملي إذا أشوفهم مرة في الأسبوع لما يعطوني ستاتس ريبورت. يعني فيجب بالعكس. أنا أؤمن أني أكون مع فرق العمل يوميا، معهم، مشاركهم في أماكن عملهم، في ذهابهم، في أيابهم، وهنا تصنع فرق النجاح، وليس قائد لوحده يحاول النجاح لوحده. تمام. طيب خلينا نبدأ بأسئلة المشاهدين. سؤال من الأخ حمدان العنزي: هل يرى الأستاذ محمد أن هناك فرق بين إدارة مشروع ربحي وغير ربحي من ناحية التعامل مع الموظف؟ كمثال لها، هل أكون أكثر مرونة مع موظف ينجز وموظف صاحب أخطاء ومقصر من ناحية العمل والتارجت، والذي قد يسبب إحراج لي كمدير مشروع؟ ممكن أقرأ لك السؤال بطريقة أخرى إذا كان مو واضح؟ لا، يعني ما يكون ليس هناك فرق بين مشروع ربحي ومشروع غير ربحي، لأنه حتى المشروع الغير ربحي هناك له أهداف. يعني ما وضع المشروع إلا للوصول لأهداف، قد تكون لتحقيق أهداف ربحية، وتكون لتحقيق efficiency، improvement في أداء الأعمال وخلافه. فلا ما أشوف في فرق كبير. كيف أتعامل مع من يخطئ ومع من لم يخطئ؟ الجزء الثاني من السؤال. تقريبا نعم. إذا استمر الإنسان بتكرار نفس الخطأ، فالمعضلة هنا تأتي إما أنه ليس لديه المهارة أو القدرة أو الكفاءة، أو أنه لم نوصل له المعلومة
الصحيحة إنه ما هي مهامه التي يجب أن يقوم بها. أوكي، لا يعني لا نسرع بالحكم على الشخص إنه هو المخطئ. قد يكون ما هو مخطئ، قد يكون أنا أخطأت في إعطائه أو شرح ما أريد منه. أوكي، قد يكون إنه هو لم يحظى بمساعدة ومساندة بقية فرق العمل التي يعمل معهم، وهم أخروه عن أداء عمله، أو أعطوه المعلومة الخطأ، أو لم يعطوه المعلومة الكاملة. فلا نسرع بالحكم على فلان آدمي إنه هذا الخطأ منه وخذوه فغلوه وإلى الجحيم وصلوه. يعني يجب إعطاء الفرصة لنجاح الإنسان. إذا تكرر الخطأ ومن خلال التحليل والتدقيق وجد إنه فعلا تقصير من الإنسان هذا، كذلك أنا لا أؤمن إني I don't give up on people. يجب أن أشوف ما هو دوري كقائد، لماذا أخطأ هذا، لماذا يكرر الخطأ، هل أريد أن أقوم بتدريبه، بإعطائه معلومات أحسن، هل ممكن أغير مهامه إلى مهام أخرى، هل أعاونه بإني أحطه مع إنسان آخر على أساس أنه يتعلم منه. فلا نسرع بالحكم على الإنسان. ربنا العزة والجلال لم يخلقنا هباء منثورا، فيجب لا يعني don't give up on people that easy. please يعني please. يعني قد يكون في المكان الخطأ، قد يكون في مشاكل شخصية، قد يكون في نعم صحيح. طيب كمان سؤال من الأخ حمدان، ما هي نصيحتك لي كشخص في إدارة مشاريع جديد؟ كيف أصل للنجاح الذي يتصف به مدير المشروع؟ يعني طبعا هو يقصد انه ما هي المواصفات اولا يعني تاكد اخي الفاضل انك انت محيط نفسك، نرجع نقول باعضاء الفريق. انت بتدير مشروع معك اعضاء للفريق، قد يكونوا شخصين، قد يكونوا 4، قد يكونوا 10. تاكد انكم انتم تبنوا one unit، فريق متكامل ذهنيا وعقليا، على اساس انكم تتجهوا في نجاح المشروع. يا اخي الفاضل، الاستاذ الفاضل اللي سال السؤال، لا يمكن لمدير مشروع ان ينجح منفردا، لا يمكن. يجب كمدير مشروع انك انت تتاكد انه جميع افراد المشروع، العاملين على المشروع، هم ينجحوا في اداء مهامهم اولا حتى انت تنجح كقائد للمشروع. يعني احنا اليوم اختصار لقائنا اليوم خلينا نقول الكوميونيكيشن سكيلز والتيم وورك. نعم. طيب سؤال أخير قبل الختام إن شاء الله، هل هناك دورات أو شهادات ينصح بها لخريجي إدارة المشاريع من أجل بناء شخصية قيادية ناجحة؟ طبعا ما شاء الله شهاداتكم أنتم البي ام اي، لكن الشهادة مهمة جدا. العلم وتثقيف الإنسان لنفسه مهم جدا، تطوير مهاراته، ولكن الممارسة أهم شيء. الممارسة، أنه يمارس هذه المهارات التي أخذ الشهادة من خلالها، أو تعلمها من خلال كتاب، أو تعلمها من خلال دورة تدريبية، هي أن تمارس ما تقرأ وتمارس ما نصت عليه هذه الشهادة. ف يعني التكرار يعلم الشطار. ف continue learning، وكل يوم كل مشروع تقوم فيه أو يقوم فيه أي إنسان بيتعلم منه ويزيد من مهاراته، ياخذ المشروع الثاني ويتعلم ويزيد من مهاراته. ولن يصل أي قائد لأي مشروع في العالم إلى نهاية العلم. أكيد لا يوجد هذا الشيء، لا يوجد. أكيد. continuous learning and gaining experience and knowledge. ممتاز. أستاذ محمد، أنا مستمتع جدا وبصراحة واستفدت جدا بصراحة من اللقاء اليوم، ولكن عشان نلتزم بالوقت احنا المفروض نخلص، الوقت انتهى، ولكن كلمات ونصائح أخيرة من الأستاذ محمد البكري للحضور. تفضل. جزاكم الله خير حبيبي، أنا اللي استفدت منكم، وأنا أرجو من الله عز وجل أن يكون قد شاركتكم ببعض الآراء التي هي شخصية، ترى يعني قد تأخذوا بها ولا تأخذوا بها، هذا شيء يعود للمستمعين والمستمعات. النصيحة الأخيرة، شوف يعني يجب أولا وأخيرا
على الإنسان لكي ينجح أن يكون لديه هدف يحققه في حياته. وأنا من الأشخاص الذي لا أنادي بأنه يجب أن يكون الهدف مالي أو منصب. فإذا ما كان الهدف مالي أو منصب، النجاح سوف يكون مؤقت أو صغير جدا. نعم. يجب أن يكون للإنسان طموح ويكون لديه أهداف، بأنه ما هي البصمات التي سوف يتركها في مجتمعه، ما هي البصمات التي سوف يتركها في منشأته، التي سوف يعني يذكر محاسن لها بعد التقاعد، بعد سن التقاعد. فإذا ما كان هذه هي الدرايفرز، هذه هي الأشياء المحفزة للإنسان، فالتوفيق من الله عز وجل. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. والإنسان يجب أن يضحي بكثير من الأمور حتى تتوج جهوده بالنجاح، ويجب أن لا يحبط. الأخوان والأخوات لا تحبطوا. المحاولة تلو المحاولة هي أهم شيء، والتوكل على الله عز وجل. ويجب أن كذلك أن يكون هذه للإنسان أهداف، يعني بغض النظر عن الرود بلوكس ولا الفيليرز اللي يمر فيها الإنسان. لا يستسلم الإنسان، يجب أنه يستمر. ربي خلقنا عز وجل للنجاح وللاستمرار، ونبني ونعمر هذه المعمورة. فأتمنى النجاح والتوفيق للكل والجميع بحول الله تعالى. وكلمة أخيرة، أنه بقدر أي شخص، بقدر ما يساعد الآخرين، رب العزة والجلالة سوف يسخر له من يساعده لكي ينجح. نعم. شكرا جزيلا أستاذ محمد البكري على وجودك معنا الليلة. شكرا على وقتك بصراحة وعلى الكلام الجميل. إذا زي ما تفضل الأستاذ محمد البكري، للنجاح ضع الهدف أمامك وبالاعتماد على رب العالمين والاجتهاد، وما يمنع كمان طلب المساعدة من الآخرين إن احتاج، وإن شاء الله بإذن الله سوف تصل إلى هدفك. شكرا جزيلا لكم جميعا، وإلى لقاء قريب بإذن الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا أستاذ إبراهيم، في أمان الله. في أمان الله.